السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا ان شاء الله بافضل حال وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo هذا. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد، وصفه لعلاج الكحه المزمنه. بالنسبة للناس اللي كيجيهم نزله البرد، خصوصا في هذا الفصل هذا اللي كيكون فيه نزله البرد بزاف، كتكون عندكم الكحه، الزكام، وايضا كتكون عندكم يعني مشاكل في اولا كتكون فيه نزلات البرد كثيره. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا المكون اللي عندي هنا اللي هو اللفت، وعندي كاس ديال الحليب. ان شاء الله غادي نحضر لكم بهم واحد الوصفة اللي زوينة وفعاله، خاصة للوليدات الصغار وخاصة حتى للكبار ايضا. اللي زوين في هذه الوصفة اللي غادي نشارك معكم هو ان الوليدات الصغار كيحماقوا عليها، كتعجبهم، يعني المذاق ديالها كيكون زوين والوليدات كيقدروا عليها، هكا ما كيتهربوش لكم من الدواء اللي كتحضروه يعني في البيت ديالكم، فهذا بديل ديال الدواء. ان شاء الله غادي نحضر لكم واحد الوصفة في 3 ايام فقط كيتحيد منك السعال عفوا، او لا الكحه المزمنة، ايضا جميع نزلات البرد. فهي هاد الوصفة هذه اللي زوين فيها كيف قلت لكم بالنسبة للمذاق ديالها كيكون في متناول الجميع، يعني الكل كيبغيه للكبار ولا الصغار. وايضا حتى بالنسبة للوقت الوجيز اللي كتعالج لينا فيه الكحه او جميع نزله البرد، وقت اللي هو قصير بزاف. كيف ما كتشوفوا هنا خديت هاد اللفته اللي عندي كنقشرها، كتحيدوا لها القشور ديالها. هاد اللفته هذه كيف ما كتشوفوا راها عندي كبيرة، فما غاديش نستعملها كاملة لانها كبيرة ومقارنة مع الكاس ديال الحليب اللي عندي، فنخلي منها يعني نقيها ونديرها في بلاستيكه ونخلي منها اليوم الثاني. تقدروا انكم تستعملوا النص ديال اللفته الثانية هكا الا استعملتوا واحد اللفته اللي كبيرة. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطريقة سهلة غير في الخلاط الكهربائي، ما تحتاجوش انكم تبقاو تحكوا اللفت، يعني هاد الطريقة هذه سريعة وسهلة ودغيا كتحضر لكم وما غاديش تعكزوا عليها. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نقطع هاد اللفت اللي عندي كيف ما كتشوفوا قطع هكا دوائر صغيرة. وبالنسبة للفت في الخلاط الكهربائي فراه غادي تطحن لكم بسهولة وما غاديش ياخذ الوقت بزاف. كيف ما كتشوفوا كمية اللي لا باس بها، كيف ما كتشوفوا اللفته كانت عندي كبيرة، استعملت فقط النصف ديالها. هنا كناخذ فص من الثوم، فص من الثوم. فبالنسبه للثوم فهو antibiotique، تيحيد لكم السموم او لا ديك، خصوصا بالنسبة للناس اللي كتكون معشه عندهم الكحه او لا في الصدر ديالهم. هاد الثوم هذا كيقضي عليها في واحد المدة قصيرة. وايضا حتى بالنسبة للفت، اللفت علاج فعال للكحه رائع جدا. وبالنسبة للثوم فهو كيعالج جميع نزلات البرد. هنا استعملت فص من الثوم، كيف ما كتلاحظوا الفص كان عندي كبير ديال الثوم. الا كانوا عندكم فصوص صغار ديروا غير جوج فصوص راهم كافيين. هنا عندي بصله صغيرة كيف ما كتشوفوا، ما غاديش نستعملها كاملة هكا باش لان بصله راها كثيرة، واخا كتكون صغيرة كتكون كثيرة. غادي نستعمل فقط النصف ديالها، غادي نقشرها وندوز نغسلها وغاديه نستعمل فقط النصف ديالها. بالنسبة للبصل حتى هو رائع جدا لنزلات البرد. وبالنسبة لهاد الوصفة كيف ما كتشوفوا واخا فيها الثوم وفيها البصل، فمن غادي نحضرها معكم وغادي نذوقوها اولا غادي تحضروها في المنازل ديالكم وغادي نذوقوها، ما غاديش تحسوا بتاتا بهاد المكونات هادو في المذاق ديالكم. يعني غادي نعطيكم واحد الخلطة اللي تقدروا انكم تاكلوها وما تجيكم لا حارة لا حتى شي حاجة. صافي هنا استعملت النصف ديال البصله حتى هي قطعتها بنفس الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، فقط القليل من كل مكون ان شاء الله وغادي تعالجوا المشكل ديال الكحه المزمنة جميع نزلات البرد ان شاء الله. هنا غادي نستعمل في الاول فقط نصف الكاس ديال الحليب، فقط النصف، باش هكا يطحنوا ليا هاد المكونات من خلطهم في الخلاط الكهربائي، يطحنوا ليا مزيان مزيان. بغيتهم يجيوني مطحونين مزيان، لان الا ضفتوا الحليب كامل ما غاديش يطحنوا لكم مزيان ويبقاو عندكم تكتلات. هنا كنضيف ملعقة من العسل. الا كان عندكم العسل يستحسن تضيفوا العسل، الا ما كانش عندكم العسل تقدروا انكم تضيفوا السكر. هكا بهذه الطريقة الوليدات كيجيهم يعني المذاق الزوين ديال هاد كيقدروا. كيقدروا على هذا العلاج هذا او على هاد الخلطة هذه، كيقدروا عليها هكا بالعسل وما كتجيهمش يعني في المذاق حارة ولا حتى شي حاجة. اللي ما عندوش العسل ممكن انكم تستعملوا السكر، ما كاين حتى شي مشكل، ولكن يستحسن خصوصا الناس اللي عندهم مرضى السكري او اللي عندهم يعني امراض هكا ما كيبغوش السكر، خاصهم يستعملوا العسل الحر الطبيعي، هكا يستحسن ومن الاحسن. صافي هنا كيف ما كتشوفوا درت تقريبا واحد الملعقه كبيرة ونصف من العسل. ودابا غادي ندوز ناخذ الخلاط الكهربائي نطحن هاد المكونات جيدا مع بعضها البعض. بالنسبة للعسل كيف ما كتشوفوا انا عندي ثقيل واحد شوية، داكشي علاش ضفتو في هاد المرحلة هذه، لان مكتل عندي واحد شوية. نسيت ما ذكرتش لكم، غادية نضيف هنايا واحد القليل من الزعتر. الزعتر حتى هو زوين بزاف بزاف لنزله البرد، وايضا حتى فليو الا كان عندكم فليو حتى هو كتاخذوه بنفس الكمية. انا ما عنديش فليو، كتاخذوا نصف الكمية، كتسخنوهم واحد شوية في المقلاة وكتحاولوا تحكوهم هكا في يديكم مزيان مزيان وكتضيفوهم. بالنسبة للوليدات الا ما بغاوهمش لكم كتاخذوهم كطحنوهم مزيان وكتخلطوهم هكا، ما كيبقاوش يبانوا لكم في هذا الخليط هذا اولا في هذه الوصفة هذه. صافي دابا غادي ندوز نطحن هذه المكونات مزيان مع بعضها البعض حتى ما يبقاش عندي تكتلات لا بالنسبة للثوم ولا بالنسبة للبصل وايضا حتى بالنسبة للفت. طحنوا المكونات جيدا هكا باش الوليدات تعطيوهم ليهم وياكلوهم لكم، وهكا ما يرفضوش لكم هذا الدواء اللي غادي تحضروه فقط في المنزل ديالكم. وكيف قلت لكم طريقه الاستعمال انا غادي نشرحها لكم في الاخير ديال الفيديو، هكا باش تعالجوا في واحد المدة اللي قصيرة بزاف. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنطحن جيدا هاد المكونات يتجانسوا ليا مزيان. وايضا حتى بالنسبة للعسل كيف ما كتشوفوا عندي مكتل واحد شوية حتى هو يذوب ليا في هاد المكونات ويتطحن ليا مزيان. الان اخواتي كيف ما كتشوفوا من بعد ما طحنت المكونات جيدا مع بعضها البعض وتجانسوا ليا مزيان، كيف ما كتشوفوا القوام كيفاش كيكون ديال هذا الخليط هذا، يعني مطحون مزيان مزيان هكا باش ما يبقاوش عندكم يعني التكتلات. بالنسبة لهاد الوصفة هذه الا بغيتوا تقدروا انكم تخليوها تبات ليلة كاملة في الثلاجة هكا باش من تناولوا هاد الوصفة هذه ما تحسوش يعني الوليدات الصغار الا بغيتوهم يعني ما بغاوش ليكم دوك كيبقاو هكا فريتات صغار ديال اللفت اولا ديال مع البصل والثوم. الا بغيتو تخليوها ليلة كاملة تبات في الثلاجة والغد ليه تصفيوها وتبقاو تناولوها على شكل ال sirop، يعني على شكل يعني عصير او لا sirop او لا هكا، يعني الا قدرتوا انكم تخليوها تبات ليلة كاملة عاد تبداو تستعملوا الوصفة. كيف ما كتشوفوا ضفت النصف الثاني ديال الحليب هكا وخلطت المكونات. الا ما بغيتوش كتشدوا هاد الحليب هذا. بالنسبة لطريقه الاستعمال كتسخنوا هاد الحليب غير كتدفيه واحد شوية، ما تناولوش هكا يكون بارد من الثلاجة، كتدفيه واحد شوية وكتناولوا تقريبا واحد المعلقة كل يعني وراء كل وجبة كتناولوا معلقه وراء الفطور، معلقه وراء الغداء، معلقه وراء العشاء. بالنسبة للوليدات نفس الطريقة، وبالنسبة حتى للكبار حتى هما نفس الطريقة. الطريقة اللي عطيتكم للوليدات الصغار هو انكم الا ما بغاوش يتناولوا لكم يعني دوك الفراتات اللي كيبقاو ديال اللفت مع البصل كتصفيو ليهم، كتخليوه حتى كتمر ليلة كاملة هكا باش كيزيدوا يطلقوا مزيان المنافع ديالهم، حتى كتخليوه يبات ليلة كاملة في الثلاجة، عاد كتصفيوه وكتعطيوهم معلقه يعني مصفيه. بالنسبة للكبار يقدروا انهم يتناولوه لان المذاق ديالو زوين وما غاديش تحسوا بتاتا بدوك الفريتات او لا هذا، يعني كيقدروا عليه الكبار. انا عطيتكم فكرة فقط للوليدات الصغار. كيف قلت لكم 3 مرات في اليوم ملعقة، 3 مرات في اليوم وراء الفطور، وراء الغداء، وراء العشاء. وان شاء الله تكون هذه الوصفة تفيدكم وبالشفاء للجميع، لانها دقه بطلة لنزلات البرد وخصوصا الكحه المزمنة. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا باللايكات، ولا كنتو اول مرة كتزوروا القناة ما تنساو تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات، وايضا ما تنساوش ال partage مع الجميع باش تعمل فائدة للجميع. وما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.